تخيل معايا تجي تضرب طلع ال compte bancaire ديالك تلقى فيه 37 مليار، واش غادي تكون ردة الفعل ديالك؟ قلت لك غير تخيل، يبان لي بديت يجيوك داك. باختصار كنت داير واحد الدورة في الفيسبوك نتسركل في الفيديوهات، هو يطلع لي واحد الفيديو ديال واحد خونا قال لك باللي تلقى 37 مليار في ال compte bancaire ديالو. تخيلوا معايا واش تمشى دار، déclara لل gendarmes باللي راه تلقى 37 مليار في ال compte bancaire ديالو. المهم قبل ما نبداو عطيونا شي like للفيديو، اشتركوا عندنا في القناة ونبداو الفيديو على بركة الله. المهم هادشي كان وقع نهار السبت مع شي 10:30 ديال الليل. مشيت بغيت نشوف واش دازت ليا المنحة. مشيت في الاول تاكدت، خشيت la carte في الاول خرجت ليا 50,000 فرانك، عاوتاني سميتو عاوتاني جبت ثاني 50,000 فرانك اخرى. شكيت مع راسي قلت واقيلا راه كدوز غير شي 19,000 ريال ما كاملاش 20. شفت شحال باقي في la solde وانا نلقى واحد المبلغ كبير ديال 370 مليون ديال الدرهم، يعني 37 مليار. 37 مليار وما جاكش ارتجاج في المخ، حسيت بوالو كاع. خوتي انا كنت في بلاصتو الركابي فشلولي، والله لا الركابي فشلو. غادي نخرج 80,000 ريال، بغيت زعما غير سمعتو يعني غير نشوف غادي نتاكد. خرجت الاولى مع خرجت سمعتو خرجت 4000 درهم الاولى، وقع شي مشكل في الشباك سميتو في الشباك الاوتوماتيكي، صافي خسر. وصافي من داك الوقت بقات كتخرج ليا الفلوس، خرجت ليا واحد المبلغ ديال 8,034,000 ريال. هي هذيك بقيت كنجبد في la carte حتى حيدت la carte من ال guichet عاد هو وقف هذا المبلغ. المهم شديت هذا المبلغ درتو في جيبي، مشيت للدار درتو في واحد ال sac، مشيت عند الشرطة. دخلت عند الشرطة déclarيت، قلت لهم بغيت ندير شي déclaration على والله ما عقلية، اموال طاحوا في يدين الشخص الغلط، والله ما عقلية. صراحة انا ما ملي صت هذاك المبلغ في الاول ديال 37,000 مليون درهم، 37 مليون درهم، لا 370 مليون درهم. يعجز اللسان عن الكلام. يعني واحد المبلغ كبير صراحة ارتبك. طبيعة الحال غادي ترتبك، راه 37 مليار انت مشيت رديتها. كمل. هي فاش بغيت نجرب، وملي صراحة فاش وقعت بصح وملي وقعت في هذاك راه كيتسمى يعني بحال مأزق. ماشي مأزق هذاك، راك غلط، هذاك ماشي مأزق، هذاك راه رزقك انت باش ترديته. هي شوف هذاك راه مأزق، هي في الحقيقة غادي تلقى ديك الفلوس كاملة 37 مليار تلقاها عندك في ال compte، هذاك راه مأزق. هي الصراحة ما غاديش تعرف كي غادي تتصرف في ديك الحالة هذيك، ولكن ما تردهاش. الصراحة ما عرفتش شكون لو كان كنت انا في بلاصتو واش كنت غادي ندير، ما عرفتش. كي نتحط في الموقف ان شاء الله في نفس هذا الموقف هذا تما غادي نعرف كي غادي ندير نتصرف. كنت ديت غير واحد المليار، غير مليار وترد لهم 36 مليار، ما كانش شي فرق كبير. وكنت ديت غير ديك 8 المليون اللي خرجتها في الاول، انت مشيت رديتها. كمل كمل وكمل. ساعة كنت يعني غنتعرض مثلا كاع الاعتداء ولا شي حاجة. المهم حسيت بواحد الشعور واش غادي نقول لك، سميتو في نفس الوقت فرحت وفي نفس الوقت بحال جاني واحد الارتباك. ايوا ولكن الضمير ديالي اللي قال لي خصني ضروري ندير ضمير، يعني هذا العمل هو اللي كان خصو يدار، هو اللي درته. هي في الحقيقة هذه هضره معقولة، حتى انا يقدر كنت في بلاصتو غادي نرد ديك الفلوس، يقدر. دوكا راني عارف انا راني نهضر وشي وحدين راهم يتفرجوا فيا راهم يتخيلوا داك اي الله يسهل عليكم، الله يطيحنا في بحال هاد المأزق. انا وهي فاش جا ومشينا في الليل صافو حنا نمشيو عندهم. هذاك المبلغ ما حسبتوش في الدار اول حاجة، لحقات مبلغ كبير وماشي ديالي. مشينا لل commissariat هما اللي سميتو جا كاع المدير هو اللي حسب هادشي بيدو. راك غلط، اول حاجة تقدر تحسب داك المبلغ، على الاقل كون عيطت لغي انا نحسب معاك نعاونك. ثاني حاجة ديك الفلوس راها ديالك، لقيتها في ال compte bancaire ديالك، اذا راها ديالك، ما عرفتش تتصرف. المهم قيدت المحضر ديالي، هذاك الشيء مشى في الاطار القانوني ديالو. قيدوا لي محضر، حسبوا الفلوس، حطوا هذاك المبلغ حطوه في المحضر، سينيت عليه انا والسيد المدير ديال البريد بنك، ودرت الاجراءات القانونية وصافي، كل مشى في حاله. كيفاش كلها مشى في حاله؟ خصهم يديروا معك شي حل نص بالنص، 50-50. والله ما عقليه. لقيتها في ال compte ديالك، اذا راها ديالك. هذاك راه عشور كما قلت لك، ما فهمتش، c'est normal. المهم اخوتي الفيديو راه سهله، وبطبيعة الحال رانا غير نضحكوا بيناتنا اخوتي وصافي. رباط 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 السلوبيه. ولكن غادي نعاود نسولكم، الا درتو شي طله في ال compte bancaire ديالكم وتلاقيتو هاد المبلغ عندكم في ال compte، واش غادي ديروا؟ قولي لي انت الا تلاقيتي هاد الفلوس عندك واش غديري بها؟ الا حليتي ال compte ديالك شي نهار وتلاقيتي الفلوس واش غديري بها؟ قولي لهم شي كلمة، هضري صافي سيري فحالك. المهم اخوتي هنا نقدروا نكونوا وصلنا لاخر الفيديو. الا عجبك الفيديو ما تنساش تخلي معك شي like، تشارك عندي في القناة، ونتشاوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.